البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير نتوما تشوفوا في هذا الفيديو. حبيباتي، اليوم جيتكم فيديو جديد ووصفه جديدة واللي هي وصفه البيتزا، لكم عليها بزاف بنينه ووصفه اقتصادية وغير جربوها وما راحش تندموا. كانت مدتها لي طاطا واللي هي عمتي العزيزة اللي ربي يحفظها ان شاء الله، ديرها بزاف والوصفه تعجبني، تجي بنينه وخفيفة. donc قلت لها اعطيني الوصفة باش نشاركها معكم. alors بسم الله ونبداو الوصفة ديالنا. هنا كنت درت 500 غرام تاع فرينه، كل واحد شحال يحب يدير. درت مغرفه كبيرة تاع الخميره ومغرفه تاع السكر، خلطتهم كيما شفتوني، مغرفه صغيرة تاع الملح، فنجان تاع الزيت. voilà هكذا، وبسوها مليح مليح بهذاك الزيت حتى تولي مبسه. voilà هكذايا، وهذه هي. بعد ما بسستها كامل نجيب مغرفه كبيرة تاع الخل هكذايا وزيدوا دخلوه في العجينة ديالكم. وهنا راح نطمها بالحليب دافي، كنت دفيتو شوية، تخلوش سخون بزاف، bon دفيوه برك وطموا العجينة ديالكم. وهذه هي بعد ما طميتها ونخليها تخمر واحد النص ساعة هكذاك. بسم الله ونبداو la sauce tomate ديالنا. هنايا راني قلي نص حبه بصل، قطعتها وخليتها تتقلى لي مليح مع الزيت، وزدت قطعت لهنا زوج حبات تاع طوماطيش كبار هكذا des morceaux صغار، وخليتهم يتقلاو مليح مليح مع البصل تاني. donc كلش عطيولو وقتو في نار قليله برك. كما راكم تشوفوا نزيدوا لهم زوج سنينات تاع الثوم هكذا مقطعين وخليهم كيف كيف يتقلاو معاهم. ونروحوا les épices، عندنا الملح والفلفل الكحل، داخلوهم خليهم يتقلاو مع طماطيش ديالنا والبصل. هذه هي. ونزيدوا لهم معدنوس كيما حبيتو، حبيتو مقطع ولا مرحي، ونخليهم يتقلاو. مرقو قيس كاس ونص ولا كاس كيما تحبوا، وزيدوا لهم وريقه تاع الرند وخليهم يغلي مليح مليح. voilà هكذايا. بعد ما غلالي نروح نجيب البغا ديالي ونرحيها مليح مليح. voilà، وهذه هي la sauce tomate ديالي اللي نديرها في البيتزا، تجي بزاف بنينه. donc واذا هنا كانت سخونة واذا شاطت لكم حطوها في ال congélateur، خطره الجاية تلقاوها. وبعد ما وجدت la sauce tomate ديالي رحت نوجد واش ندير من الفوق. درت صدر تاع الدجاج ب les épices ديالو كيما راكم تشوفوا. وهنايا بعد ما خمرت لي العجينة، يعني الله يبارك خليتها même pas نص ساعة وشوفوا كيفاش خمرت لي. هنايا بعد ما حليتها donc راح نديرهم صغار، bon ماشي صغار صغار، genre moyen، وما حش نديرهم السنيوه هكذايا. خرجوا لي دويرات ديالي ما صغار ما كبار، normal. وهكذا حطيتهم في السنيوه ديالي باش نبدا ندير لها. هاوليك واش راح ندير لها من الفوق. عندي la sauce tomate ديالي هنا كانت بردت، الصدر تاع الدجاج والزيتون الخضر، وعندي fromage râpé. voilà، وهنا راني ندير لها في la sauce tomate. شوفوا déjà كي حطيتهم في السنيوه راهم بداو يخمروا. donc شوفوا كيفاش جاتني، الله يبارك، خاطره وشحال بنينه، ما تقدروش تيماجينيو. donc وزدت لها هذيك صدر تاع الدجاج اللي كنت تبلتو مليح تاني. voilà، ونزيد لها fromage râpé وشوية تاع زيتون من الفوق تاني. voilà، هذه كانت السنيوه الاولى. والسنيوه ال deuxième كيما راكم تشوفوا راهي تعاون شي اختي صغيرة رميسه، ربي يحفظها ان شاء الله، تحب فيه كلش، تعاوننا ودخل روحها. وهذه هي البيتزا ديالي حبيباتي، ورانا لحقنا la fin تاع la vidéo. j'espère تكون عجبتكم الوصفة وتجربوها، ونقول لكم ما تنساونيش في l'abonné وال j'aime، abonnez في la page انستغرام انيسة زايباك، وما تنساونيش في les commentaires هذوك الشابين ديالكم. تهلاو لي بزاف روحتكم، ونتلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاي. bye bye.